السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم عاود تجري جري جديد. انا معكم زينة بنت ساميله، واليوم عم السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في vlog اخر. اليوم عاود تجري جري جري. ما عرفتش انا علاش ال vidéos ديالي كاملين كنجري فيهم. كنظن الامهات كيديتيفيكو معايا، يعني مع الخدمة، مع الدراري، مع الدار، مع الطياب، مع السخره، مع كل شيء. اكيد بزاف د الناس بحالي، ماشي بوحدي. قولوا لي في commentaire. وحاجه اخرى بغيت نقول لكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم. وملي كتخليو لي شي commentaire كنفرح بزاف الصراحه، ملي كتخليو شي قليب، ملي كتعملوا like، المتابعة ديالكم اهم حاجة واحسن حاجة، وكتفرحوني وكتدعموني نزيد نعمل فيديو. استشمت الاولاني خص ما نعرف، ربما ما نزيدش نزيد يعني الاولاني ونوقف في الاخر. ملي شفت الدعم ديالكم قلت علاش لا، وطلبتوا مني في انستغرام وطلبتوا مني هنا في يوتيوب بان نجيبكم هاد اليوميات رمضان. انا بقى معكم وما قصرش من الناحية ديالكم، غنوريكم كلشي اللي نقدر نبارطاجيه معكم. غنوريكم شنو شريت. انا شريت اللوز، شريت الجنجلان. انا نقول لكم علاش شريتو. شريت قلت ربما شي نهار في رمضان يقول لي عقلي على بيصاره، شي نهار ديال الشتا والبرد، ما نعرف واش باقي ما جيش الشتا والبرد. وشريت الشيشة الشيشة حتى انا كنت حاسبه حتى لا عندي اللي كنعمل بها الشيشة عند الريف، وحاسبه بان ما كتباعش. الساعة ملي مشيت عند ميجو جبرت ميجو، هذا واحد بازار هنا في طرخون، ولا بغيتو تمشيو ليلو يعني عنده كلشي، من نتوما شفتو من الاقامة، من كلشي اللي بغيتو بلا ما تمشيو المغرب، عنده كلشي، هو كيجيب كلشي من المغرب. وشريت هاد البراد هذا، شريت هذا ربما العيد يجي الحباب كاملين عندي، يكون عندي براد مزيون جديد، حيت اللي عندي قديم ما بقاش مزيون. مزيون تحط برسات فنيون فنيون. دابا نقول لكم علاش شريت اللوز والجنجلان، شنو نعمل بهم. ماما ربي يخليها لنا ويطول لها في العمر ديالها ويعطيها ما تمنات، مسردنا من المغرب، سردتنا مع عمي سلو اولا السوف، شنو كتقولوا له هنا في طنجه؟ كنقولوا السوف. سردتنا السوف وقالت ما هي كانت مزروبه وكان عمي ماجي في حاله، دخلت اللوز في الفران، ملي خرج اللوز في الفران ما خلاتوش يبرد وطحناتو دغيا سخون وجاها خفيف بزاف. جا قالت لنا جا معلك بزاف. قالت لي يا بنتي مشي شري 4 كيلو د اللوز و4 كيلو د الجنجلان وحمص هادشي في الفران وهادشي في المقله وخليه يبرد، ومن يبرد ديك الساعة خلطو مع هادشي، هاد الكمية كاملة خلطها مع هادو باش يرجع في هاديك ديالو، يعني ما يبقاش هيدا معلك. واخا هيدا زعما عرفت شي نسيمة فيه شي نسيمة. ودابا هذا واحد ديالي وواحد خاي، وملي غنخلطهم ديك الساعة نقسمو حتى هو ما كنظنش هو غيشري هادشي باش يبقى يخلط، يعني جبته معايا باش نخلط كلشي مع بعضياتو. وخوتي كاملين كل واحد عنده فرقه ديالو، يعني الله يخليها لنا واللي يخطيها علينا. فكرتوني اما الخضرة كاملة في الترموميس، باقي خصنا طحنا ديال الحريره bon بالتشيشه بحال قلت و غنوريكم الطريقة ديالي كيفاش كنعمل التشيشه، يعني اسرع حاجة حيت ما عنديش الوقت بزاف، واصلا في الدار ما كيبغوش الحريره كتخصهم التشيشه. ودابا نوريكم الطريقة ديالي وشنو كنت غنقول لكم. الماكلة معاوده، غنعمل همبرغر، غنعاود همبرغر وغنعاود نعمل ترمله بكفته، حيت اليوم بني غيجي بكري من الخدمة، حيت دائما كيجي معطل مسكين، واليوم غيجي بكري وقال لي ماما انا غنجي بكري عمل لي ترمله بكفته وعمل لي همبرغر وداكشي اللي غنعمل ان شاء الله. كنتمنى عمري ما نتحشم معاهم وغنبارطاجي معكم. المهم داكشي انا قلت لكم ماكله معوده، ماشي شي حاجة غنعملها جديدة وماشي غنفيدكم شي حاجة اخرى. بحق سي غنوريكم واحد فواحد commentaire سقساتني واحد البنيته، سقساتني على شمن باني كنعمل في filetes عندها همبرغر اللي كنعمل في همبرغر، وغنوريك الباني اللي كنعمل. المهم اصلا بزاف المرات كنصنعو انا كنعمل الطحين د maíz، الطحين د الذرة، وكنخلطو مع ديك ال crispy كنطحنهم. بحق دابا جبرتهم كيتباعوا في ميركادونا، كيتباع ديك كيتباع في ميكا ديك التريال وديك crispy مطحونين وكلشي، كيسهلوا عليا بزاف الصراحة. اللي جبرت كي معاد ديالهم مسهل كنزيد نسهل، حيت ما كاينش الوقت بزاف في كوزينه، ما عندناش الوقت باش نبقاو نعدلو بزاف اختراعات. كنعمل لها دقيقة الخضرة باش كتعجبني مطحونه مزيان دقيقة، وكنعملها في الساعة طحنت كاملة. هي الزيته. معلقه زايده. دابا عاد شفت الخليط، ما عملت حتى حبه د الربيع، ما عملتش الربيع مره، لا ربيع لا قصبر. المهم دابا غنسيبو هيديك كيعجبني مطحون مزيان. المهم ماشي انا كيعجبني، في الدار ما كيعجبهمش يجبروا شي طريف اللي كان، ولا كان الطوماطيشه ولا كان بصله ولا كان اي حاجه، كيجبروا شي طريف، ما كيعجبهمش يشربوا الحريره وفيها شي طريف شي حاجه. المهم هنايا كنعمل الطوماطيش، بصل، الكرافس، المهم الخضرة كاملة اللي كتمشي مع الحريره. شنو ناقصه؟ عيط تدويره. ومهم هي الحريره تشيشه بحال الحريره، حق ما كتدورش مره. المهم جا شرب عندي مطحون مزيان، طحنته مزيان، عاد دخلته في الثلج. ها هو بلاتي بدا كيتسخ من الثلج. دابا غنعمل اللقامه، غنعمل اللقامه. المهم اللقامه اللي كنعمل فيها حريره كامله، الخرقوم، الزعفران، اليبزار، كيمون، سكنجبر. درت اللقامه ديالها، يا سلام. صافي هيدا وكنمرق، ما كنزيدش شي حاجة اخرى. هيدا وكنمرق. ولا بغيتو تعملوا السمن، ولا كتعجبكم السمن عملوا له السمن، انا ما كتعجبنيش. هاد هيدا حرك هادشي كامل. هاد التيشه حتى كنغسلها عاد كنعملها في الطنجره. شنو هاد التيشه رقيقه بزاف، ما عرفتش واش تعجبني ولا ما تعجبنيش. المهم كتجيب لك الله سكسو. كنمرق قد هيدا. ماشي ملحة كنطحنها مع الخضرة، ما كنعملهاش من بعد. ملحة كنطحنها مع الخضرة. ودابا غنشد عليها ونخليها حتى تبدا تصفر. ملي تبدا تصفر عاد نعملها نص ساعة. ودابا عملت بويطه تا هما يطيبوا. نشرمل هاد الجديودات، ديما كنعملهم واحد بويطه. كنعملو اليوزر وملاح والخرقوم وزعفران، وكنعملهم هاد الثواديه هادي باش كتديرهم شي حاجة. وكنخلطهم، كنخلط البويطه هيدا، لا كنخلط كلشي مع بعضهم. واحد اليد ما نقدرش لانه تجي باني. دابا هاد الطحين ديال الذرة كنشريها من كارفور، وهذه كنشريها من ميركادونا. باقي شتيتو ما يقدنيش. هذيك الموكا غنجبرو هيدا. شوفوا ما بحال قلت لكم باقي شتيتو ما يقدنيش. غنمشي دابا من ميركادونا، خارجه غنمشي مور 4 نجيبها من المدرسة، وملي غنمشي موراها من المدرسة هاد الساعة نمشي غندوز من ميركادونا عاود نتاخر. المهم هادي حالتي في الصباح السخره، في العشية السخره. ما كلشي واجد للنص. هادو غنخليهم مع همبرجيسه هكا اوتوماتيك، باقي 10 دقائق عاد الصباح. انا الصبا ديالي هزت الكبو ديالي وخارجه كنجري. كتخرج هنا بالزنقه سيمة ديال الحريره، نسميش عا بغيت نجيب الكبوط. غنمشي مور بنتي باش تجي تعاوني في الكوزينة، تقشع لي بويطات وتعمل لي بانين ديك فيليتاش اللي خليت. والله الا كتعاوني، عندها 9 سنين الصراحة، واخا هيدي كتعاوني بصح، حيت هارون حتى هو كيعاوني. شنو هارون كيعاوني في السخره، مثلا كنسخرو يمشي برا كيتسخر لي وكيعاوني عاود ملي كنكونو كنزلو الحاجات. ماشي ولا قلت له يعاوني ماشي ما يعاونيش. شنو اروى هي كتجينا عندي كتقول لي ماما نعمل لك، ماما نفعل لك، فهمتي؟ ها هي جات اروى. لا شي نتسخروا ميركادونا، يلا معنا. هيا جات أربعة معايا ودابا نمشيو نجريو نجريو ميركادونا. يوم أربعة ما صامتش، يوم فترة هاد البنوتة ديالي انت ياك بنتي. أنا هي ها هو واش بنتي هي ماشي بزاف. صافي شرينا هادشي دغيا دغيا، نمشي كنجري. صافي يلا. دابا غنمشيو للدار غنعملو ديك hamburguesas. أربعة تعاونية كأربعة ما باش ayudar. شي باقي كيستناني زعما ندير لك هادشي تعدل راسو، لا والو هادشي تنعدل. الو وين قشرنا بيضات راهم هنايا بحال قلت لكم ديك النهار. هنايا تخرجوا كلشي، ماكله ولا شاطر اي حاجه كتدخلوها هنايا كلشي. مثلا كطحن كلشي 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 بديك الكوتيات هادوك. هي ملي كتكون كطحن كتسف الماء، aspirador كطحن وكتبقى تسف نفس الوقت، يعني هذا ال système هذا عمره ما يتغلق. شوفوا شوفوا هذا alisado بقى بنتي. شوفوا عملت هاد ال mechitas de extensiones، كي حامقه تعمل extensiones وداكشي. شوفوها شوفوا هادو ملصقين. هاد شعرها باش دابا عاد بلاتي بلاتي يا بنتي بلاتي، خصنا نعملو هذا وهذا. لا بنتي كتخدم لي muy bien hija. شنو انتينا قالت لك هي تف. شوفوا شوفوا هي تفا ماشي تف تفا. انا رديت هذيك بيتات يعني نعمل عليها مطيشه. Filetes. عندك زبايد طبعا. بصحتنا. دائما كنوع هيدا همبرجر حيت حنا كتعجبنا هيدا بجنجلان، واروى وهارون ما كتعجبهمش بجنجلان. ياك هارون؟ هارون no te gusta con esto, con جنجلان no. ديك la sauce كاملين تسنى. Normalement ما كنعملش la normalement ما كنعملش la sauce، كل واحد كيعمل la sauce الراسو اللي كتعجبو. انا كتعجبني هادي ساموراي وهما كتعجبهم كاتشوب، كل واحد شنو كتعجبو. صحة فطوركم وصحة فطورنا. صافي فطرنا، دابا نجمعو كوزينة ونجمعو مسا. شنو السمونو؟ قال لي الراجل ديالي كاين السمون. صافي مسا خدامة تخدم في الساعة يجمعوها أروى وهارون، ومن ما انا غنعمل النوا الجنجلان في الفران دابا باش نضيفهم على ديك الصوف اللي جابت لي ماما، اللي صربت لي ماما. هي هذه هنايا. انا ما عرفتش واش قالت لي النوا بلا قشوره ولا بقشور. ما صح. اول حاجه عندها اللوز، حاجه كنقول النوا وهو اللوز. المهم عندها اللوز في الفران، ملي بدا يتحمر نص حميره هيدا مع الجنجلان دغيا كيتحمر. غنعملو حيت ماما قالت نعملو في المقله، الحق غن profiter غيكون فران سخون. شوفوا يا سلام، ملي غنجبدو من الفران خصني يبرد. شنو غنعمل؟ غندخلو في الفريكون واخا يبرد شويه عاد نطحن كلشي. شوف انا كنوجد هادشي، وليداتي كيتفرجوا الفيديو اللي قبل هذا. Vlog 3. Vlog 3 كتشوفوا صافي واقيلا تحمروا، جات النسمه اللي محمرين. شوفوا شوفوا اروى على حلاوه كنسيتوا. Mirarme de pequeñita. De pequeñito شو دابا قداش نية. Venga, espérate, callarse, callarse. Mamá, ¿me das un juego? Juego. Un juego, unos juegos. Hola, chicos. Hola, السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. El huevo que se me va. هذيك هذيك. quiero más. لا ما quiero más. باقا كتاكل. No quiero más. Como más huevos. دابا هي هي. غنعملو في ترموميس في هذا الغرف هذا، يبستو مزيان من الماء. نحنو هاد الخليط هذا، يلا رخيصة. اوه نعملو دقيقة المكانة، دقيقة. شوفوا شوفوا الجنسيمة. دابا نخلط كلشي. لا لا يا ربي تسعني كل حتى شي لعمة هيدا ما يواش يهود لك كتقطع ميكا ولا الزواجه بحال قالب من داخل. قطعت ميكا هيدا، شوفوا عيني عسرت نعملو هيدا. هيدا جاني ساهل، شوفوا نولعو هيدا نقلبو ونزيدلو ميكا. ما عندي شي قصعه نخلطو في الطنجره هذا ديالنا يبقى هيدا، كتشوفوا شوفوا ربعتو الحق ما يبقاش معسل مع بعضو. طب يبقاو لي السبيعات مصورين، غنعملو هذا باش يبقى simple، ما نخليش السبيعات شي واحد كيعجبو. ها شوفوا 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 الزواق، شوفوا الزواق والتحف. قولوا لي واش عجبكم هيدا شاهي. والله الا نسيت قالت لي نجمع هاد الكوزينة وهاد الروينه، والله الا تقول لكم عندي العيد. شوفوا وسخت هادي، وسخت الطنجره، وسخت كلشي اللي كان عندي موسخ. ودابا خصني نجمع كلشي. والله الا تمرة ما كتسالاش، سبحان الله. ملي كنبداو نوجد الحريره ونطيب ونفطر حتى كنعسو. دابا غنجمع هادشي باش نمشي نعس. ماشي ضروري كان نعملو دابا واليوم، بالحق حتى نزولهم عليا. المهم كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. كنعمل حاجات وانا فرحانة بان نتوما تشوفوهم، وكتراملي انا قلت لكم في الاول ديال الفيديو، كتراملي كتخليو لي commentaire ولا كتخليو لي شي قليل مزيان ولا هذاك، كنزيد نفرح وكنزيد نقول لك انا ديالي نعمل لكم فيديو اخرين.